باش دافض كتشيني باش دافض كتشيني وين انا ديك تبان ديمراتي سياس مكيون ورن تقوري السنطق شماع اللي ما ناري لقاتي زميردي الهموم من الدنيا يرناه مازال انا ديكس ولاد وقت تدي قارن دورة والله ما يسنى تدي انا دهتي وين تيتسارون دي يونس وين تدي قارن ماشي دي يونس وقال ثاني ساعه اسلوب راكيك ايوا اسلوب راكيك مع اللي من ميزرن قال تدي يستعرق كذا الى الجيش الوطني الشعبي هادي فغازرين الغرونيا مستعرق كذا يندي فغازرين الغرونيا سي بور سيت ريزون حنا نجاوبوه بهدوء. هذا الجيش تاعنا ماشي تاعك اسمه الجيش الوطني الشعبي، هو ملك لكل الشعب. الجيش الوطني الشعبي فوق رسالنا، واكبر جيش وطني شعبي لحامي الوطن هو 40 مليون جزائري. هذا هو الجيش لحامي الوطن. الجيش لحامي الوطن هو الشعب الجزائري. اما الجيش الوطني الشعبي هو فوق رسالنا، ما كاش واحد يزايد علينا، لا في الوطنيه، لا في حب الوطن، لا في احترام المؤسسه العسكريه، لا في احترام وحده الوطن، ما كاش واحد يزايد علينا. ولا شو نيك زماننا هذه غادي يساوي نكون غير نستخدم الوطنيه للتجاره، باسكو النظام كاين يسولفها اون توكا اتفكا سواقين زرام. هذا النظام من بين الفنون اللي تفنن فيها، لا شوف، من بين الفنون اللي تفنن فيها يتبنى المصطلحات، يستعملها، يوظفها، من بعد يرميها. هذا النظام استعمل الثورة حولها استعمار. هذا النظام استعمل الاشتراكية حولها فساد. هذا النظام استعمل المصالحة حولها لعقاب. هذا النظام استعمل الديمقراطية حولها تهريج. هذا النظام حب يستعمل المرحلة الانتقالية باش يعاود يبني العصابة. سي بور سيت ريزون إلا قرص من كافور، إلا قرص من جانس تاعفور، إلا قرص من الساعة تسب، إلا قرص من الساعة تسب هطاس، إلا قرص من الصرو النحيف، إلا قرص من الصرو ثيكليه، إلا قرص من الصرو الزهير، إلا قرص رول، هذا رول ثولة. خاطر زران أفاش تيد بنان تيد سيزوك وزيك بفانا نغا أمي فاونا في اللوحة القرن قبيل نزي مي ارتقرا فينالمون اي سي بيان سي اون بون شوز. من بين المكاسب القوية تاع الحراك سي كو لي الجيريان ils ont compris que ça sert à rien de se jeter des insultes les uns contre les autres. عرضنا تتسكر ندي تزوارة زرام يوين داك وين ارمي il commençait à insulter la Kabylie. Il cherchait quoi? Il cherchait des gens qui vont rentrer dans le jeu pour les insulter. Et puis quand on les insulte, ils vont nous insulter et ils vont créer une situation. C'est-à-dire qu'on a commencé le mouvement contre l'Aïsaba, on est en train de nous battre une région contre une autre région. ارمي ولان وتنجي حرام من بعد هادشي كاع كرا لي كابورو كاينين اللي كاين شاوي اركاز حنا شاويه بكل احترام بيان سور شاويه احرار. النوراس في وقت الثوره كانت اوراس الاحرار، كانت اوراس اللي ناضت ضد الاستعمار، ضد الاستبداد، ضد الظلم. الاوراس ولا الشويه اللي احنا محتار منهم هما هذيك الاحرار الشرفاء اللي في قلمه، اللي في عنابه، اللي في باتنا، اللي في سوق هراس، اللي في خنشله، اللي في كل المدن في الشرق. حنا احترام ليهم على خاطر على بالنا باللي حبهم للوطن هو نفسه كحبنا للوطن. ما كاش واحد يمنع علينا الوطنيه.
يعني لو نك زمرنا غي السامن نكوني غي سالمي نكوني تشاهد انت غالتي تشاهد انت زمرين تشاهد ني ذورا هذا سنتورا يمسسنا يقلن كثن سامحتي ليكسبريسيون كثن الويسكي دي وجده هذا سني لفون بورتي اتنت assez montagne des colonels دي علي ملاح دي وعمران دي عبان دي ايت احمد دي كريم بالقاسم وكذا بعد ثوره هذا سن رغم لنا شو المعنيس الثوره شو المعنيس النضال شو المعنيس التحرر زمرنا راه من الفلاغويه كاع كيدير الساسن وسعنا المعنى سي بور سيت ريزون يا مثل شحال غتزيف والو شحال غتزيف والو شحال غتزيف المعنى نكون ديناميك وسي غاساكي وسي الدبور فرحان خاطر لاني مكان عندما راه تروح ضرورسن سنالونا غدا فوت on a besoin de nous battre on a besoin de nous battre moi سمحت لي تهضر في يماني و 2 minutes moi tout ce que je fais je le fais avec conviction parce que je considère que se battre pour ce pays c'est tout simplement se mettre devant le jugement de l'histoire. Je pense que notre génération, c'est ma génération, nous n'avons pas le droit devant l'histoire. Le droit devant l'histoire, c'est une génération de la honte, c'est une génération de lâches. Nous devons assumer nos responsabilités. Si nous n'assumons pas nos responsabilités, si nous n'assumons pas le combat aujourd'hui, si nous ne menons pas le combat aujourd'hui, c'est que nous sommes nous-mêmes en train de condamner nos enfants à vivre dans l'indignité, à vivre dans le sous-développement. Faisons-le pas pour nous, faisons-le pour nos enfants. Faisons-le pour nos enfants. المرين ماشي المرين يقول لك سوالف ديما الصباح المرين الصح c'est quand tu regardes dans les yeux de ton fils quand tu as le courage de regarder ton fils les yeux dans les yeux je vous assure que c'est un exercice واعر عرضتك هنا يلي وندي وانا يعرف مريض سخن il va prendre الميس اتي مقل تقول je vous assure que vous allez vous sentir responsable de son avenir et responsable surtout des combats que nous devons mener. Les combats que nous avons ratés. Les combats que nous n'avons pas menés. Quand tu mènes un combat, il arrive, le combat, il y a des moments où on est heureux, il y a des moments on ne l'est pas. Il y a des moments où on s'interroge. Il y a des moments où on est fier. Il y a des moments où on a besoin d'évaluer. Il y a des moments où on avance. Il y a des moments où on fait des petits reculs. Mais en tout, la stratégie, c'est qu'il faut, et à mon avis, c'est ça la responsabilité de tout un chacun. Est-ce que tu es digne d'un père qui va laisser Zahamagimis? Non, on risque d'être une génération de lâches, une génération qui aura raté ses responsabilités. Zaram Nkenim, ça a changé le choix. Il a baba, c'est un mien. Il marie al-Muqla al-Baba. Il marie al-Had Shivra al-Baba. Il marie al-Had Zora al-Baba. Mais la majorité du temps, la majorité du temps, je pense à mon fils. La majorité du temps هي كنيك هو حمل بابك جيت كان كيحمل نتا خير جيت كيحمل نتا خير باش هادي كيحمل الميز وكشي اللي يحمل الميز خير. Et c'est cette logique-là de la vie qui va nous pousser tous ces là à assumer nos responsabilités. في كوان غادي يروح يوم الجمعة غادي يبطل الجمعة سي نورمال. غادي يروح في كلتا يبطل مرتين سي نورمال. Mais il y a des moments où on a besoin de montrer
que nous sommes unis, que nous sommes nombreux, que nous sommes décidés, que nous n'avons pas peur et que nous allons défier l'Aïsaba et que nous allons aller vers l'avenir. C'est pour cette occasion, on dit, c'est pour cette occasion. Zaram, ils essayent par tous les moyens de Chouchen. Il y a une armée qui travaille, une armée qui travaille, une armée qui travaille. Zaram, ce qui s'est passé à Borj Bouarari, ils ont essayé de diviser le Hirak. Il y a un patron local. Il y a un patron local. Et يتمدوا ذاك اللي يشرى التربات قرناص ولاد الجباس. Et puis من بعد يسلح يثن. من بعد مومو يبويا سندان تيفون باش تعلقن يماركا دوك السن باللي من بعد يهضر اسيقر ماشي عارف هذاك يدفكيها. اي با يلا نروح نتفوا ناس ندفكي كي نرحبوا ناس تسخن. الناس يعني يستفوا ناس تاخذها. لنا كاكي وكذاك قدشن تورا ها لانه كذاك قدشن. Ils ont essayé de remobiliser toute la mafia. Ils sont en train de remobiliser tous les agents. Il faut quand même s'interroger comment تكلت كل القنوات الإعلامية معظم الأحزاب السياسية خاصة أحزاب الموالاة راهي تشكر في نفس الإنسان في نفس القيادة. باش يقدر أنا كاين باش يقدر سي لا بروف باللي مركز الأوامر هو نفسه هي نفس المراكز الأوامر اللي كانت تصنع الرؤساء. صنعت بوتفليقه لمده 20 سنه وثورة حبوا يصنعوا رئيس باش يولي لعبه بين يديهم باش يعاودوا يحميو العصابه او يحميو طرف من العصابه. سي بور سيت ريزون يتمثل يون واسر ثقاره شفي غاسمين نروح على غردايه بور سوتونير لا بوبولاسيون دو غردايه. نيوضر بريان 40 كيلومتر دو غردايه حبسنا لنا كاين ان باراج دو لا جوندارموري تختارين tous les véhicules immatriculés 06 15 16 10 35 سرنتن دي الطرف. من بعد رمين قوان كاين الطوموبيلاتنا من بعد نروح ريون لوفيسيال لا جوندارموري نياسو بصح يا اخي ماناش في الحدود مع ليبيا. رانا في الدخله تاع غردايه هذه ولايه جزائريه يا اخي مازال ما درتوش حدود مازال ما رسمتوش الحدود. وشنو هذا؟ شفتو اختار مرات تجمع نروح انا الحرس داد من بعد شديد نيدا طابو نيد والله طابو تعرف والله نصارحك قال لي حنا كتيبه صغيره الاوامر راهي تجي من الفوق وحنا رانا نطبقوا بها. من بعد قلت لهم انا نوصل لك واحد الرساله وصلها للناس اللي راهي تمد لك الاوامر قل لهم باللي حنا كتيبه كبيره متنقله للديمقراطيه انا رايحين نطلعوا الغردايه. ومنين تجينا الاوامر؟ تجينا من الشعب. احنا كتيبه الديمقراطيه المتنقله وتاتي اوامرها من الشعب. دونك باش كان هذه زرواقين الى انا كثوره باللي نسيت تمدوا لي زوردر سوفلا ما يكون شاك الجمعه نتمدوا لي زوردر سوا سي لو بيبل كي دون لي زوردر سو ني با لي زوتوريتي كي فون دوني لي زوردر. اكيد نسميتي كان باللي هو خدام عندنا مش حنا اللي خدام عنده. هو خدام عندنا لازم يعرف قائد الاركان باللي هو خدام عند الشعب مش الشعب اللي يخدم عنده. لازم يعرف باللي الشعب اللي يمد له الاوامر مش هو اللي يمد الاوامر للشعب. لازم يعرف باللي الشعب اللي راح يصنع الرئيس مش هو اللي يصنع الرئيس. لازم يعرف باللي الشعب اللي يقرر على الدستور تاعو مش هو اللي يقرر الدستور على الشعب. والشعب هو يكتب الدستور. لو كان نمو كامل اللافتات واش كتبها الشعب في 14 مسيره بالمسيره تاع الجمعه تاع غدوه هو الدستور وتكتب يلسوفي نتجمعوا كامل. الماده الاولى الجزائر جمهوريه ماشي مملكه. الماده الثانيه جمهوريه ماشي ثكنه. الجمهوريه الثالثه السلطه للشعب مش للعصابه. اما الدستور كتبناه ديجا هو موجود. كي بدات المسيرات كي بدا الحراك عجبني واحد اللافته واحد طفيل صغير جاب اللافته هكذا واش كتب فيها نهايتكم هي بدايتنا. نهايتكم هي بدايتنا. صابو دير نهايتهم هي بدايتنا. او ديني غفو ذي كرزن او دي فرك ربي ما قدرهم
خاطر ميدو سمر ذاكين ولا عرض القدر مقران او دينيا صحة الفطور نون صحة رمضان نون صحة العيد نون ان شاء الله فرانشمون مي كيني جو كروا يعني جو كروا j'ai une énergie d'acier je vous assure que pour le peu qu'on reste unis l'essentiel دوكل l'essentiel تسكشمنا لا تيك الكاس ني ويشمتن l'essentiel تسكشمنا لا ميمساس ني قرانا si nous restons unis nous restons engagés la victoire sera de notre côté et en plus dans peu de temps je vous assure que c'est dans peu de temps وتعطينا راه في الاسم اخاطر ني اثنين وسنديقي موارا وسنديقي موارا اكن ملانا اكن ملان القيمه سندي ولا رونكوطر اللي هنا ولكن كان واش الحاله كويكلا الحاله كويكلا بن صالح 82 لقيت صالح 82 ويه هنا كان 82 مازال صلاح دير لي الرونكونتر كود عزرايل داير مازال لو كنا نهضر في الدريه ما نهدي تصرف هنا عزرايل ممكن لو كان يزران تدار زداد اول اللي ورد ذاكي او دينا نعطيكم صحه ان شاء الله ايوه اوكي دونك وقفنا هذه كلوتوري سايم دوكلت ذوسا الكوليكتيف دي جون تقربوا سيك خدمنا سيري دو كونفيرونس سقلين في القاسم في السعيد مليكشي يمسلي في ماس كريم دونك هضرنا في لا بوسيبيليتي ديوغال بور ان ديبا ساقي الميتينغ دونك هاد السيوله يمدوكلت ذوسا ابري هاد عدينا دورغانيزين الشغل كاين فايضنين وذي ديدان كريم دونك نهكاسنا ندرا فضرا لان يمدوكلي بعدن اثنا ديقار الحاج زين الدين اثن دار رحمه من الشرفه يلدي لا اسمس مطعم صالحي دونك لان ولات يقيدين ردي دونك اول تقارا ديالي ذا ولي توجور ثانيا ثمانين دوسان كل فرعوني ساعه موسى دينا تقرا ادحيو يونس فرون يخليك مو حياه رحم ربي ينايس نوفمبر يرد خبير يبرز بريده من الله مدن غير التمسخير ما دير قزنا زنوال اقلق على ثيدي نسفكير رساله دي السوال رساله دي السوال بعيدي يقرتي غري استني ضيف غد يوغال نكوني داينين تمنين ما يقم ديك بواب رسال مازال تفرين رسال مازال تفرين عندك يجاني مازال يوني ولد ربي ويا ضيرات ندلمان ويكين وخورنا رومين وريد سنن ميقبل وريد سنن ميقبل وريد سنن صلاة النبي السنن كانت تينا بوزالت زين يرنو ماذا مش حنا كان السلمية أكت ذوك اليوم وعطيكم صحة راني باكي على بعض تنمير في النوام